صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. سمحوا لي طولت عليكم الغيبة، كنت شوية مريضه، كنت مغلوقه، دوك ارتحت وني جيت ودرت لكم فيديو. جبت لكم فيديو بزاف شباب، فيه menu complet، فيه الحريره تاع وهران، الحريره تاع الغرب، جات بزاف بنينه. ودرت لكم المعقوده parce que هما ياكلوها بالمعقوده، وكتحليه درت لكم un dessert بزاف شباب وساهل، يعني مليح هذا المنيو اللي راهم يصوموا دوكا مع برد الحال الحمد لله. راهو غير تاع الصيام. قلت نجيب لكم اقتراح هكا منيو باش هكا كيما تصيبوش واش ديروا معاي برودة وكاع، ولا غير هذه الحريره بزاف بنينه وجات بنينه حسل كما يقولوا. والمعقوده جبت لكم الطريقة اللي باش ما تنحل لكمش في المقله، كاين بزاف اللي تنحل لهم. وال dessert كي تكونوا صايمين toujours نحبوا حاجة حلوة، جبت لكم حاجة سهلة. نبداو دوكا بالحريره تاعنا. عندنا les morceaux تاع الدجاج، ديروا نتوما واش عندكم واش تقدروا. حبه بصله كبيرة ارحوهم، وزوج حبات تاع الطماطيش طماطم ارحوهم مع سنينات تاع الثوم. نجوزو هنايا واش عندها خضرة، كاين زوج حبات زروديه كما يقولوا صحاب الغرب الكروطه، تحياتي ليهم، وحبه لفت. انا هنا اللفت كانت صغيرة على هذه درت زوج. وعندنا في الربطه تاعنا هذه تاع الحشيش عندنا ربطه تاع المعدنوس، عندنا وريقه تاع النعناع، وعندنا الكرافس، وعندنا ورقة تاع الرند، هاني نوري لكم فيها نحطوهم. وعندنا التيشه كما يقولوا هما التيشه، هنا انا كانت هنا congelée صافي خليتها تطلق شوية ورميتها، هي لا كانت واجدة عندكم رموها دوكا مع التقليه ماشي حتى ومن بعد. ونقلوهم كامل. les épices عندنا الملح، فلفل الكحل، السكنجبير، العود تاع القرفه، الكروية، الحرور، وزريعه تاع البسباس بودغ. هما عندهم les épices spéciales تاع الحريره، الى سطوهم ديروا قباله وخلاص. وما تنسوش الحار، انا نحب toujours الحار. هنايا نروحوا للمعقوده. المعقوده عندي البطاطا كمية اللي تحبوا نتوما، de préférence ولا من المستحسن فوروها فوق الحريره، ولا ما كنتوش دايرين الحريره لا علينا، المهم فوروها ما تغلوهاش parce que ترفد لكم الماء بزاف، فوروها احسن. هذا ما كان. الحريره تاعنا راهي تقلق، قلت لكم الا كان التيشه ولا الفريك تاعكم عندكم ارموه في الاول. هنايا الماء درت له شوية مرق تاع الدجاج هذاك جامبو، تكون شوية سخنت الماء ورميته. هذا ما كان. وراهي طيب، درت البطاطا فوقها راهي تفور وخلوها حتى كي هما يديروا les هنا كي طيب نروحو نحو الدجاج bien sûr تاع الحريره، نروحو نحو بعد ما غلات وخلوا المعقوده طيب فوقها، نحوهاش ولا داك البوكي هذاك تاع الحشيش نحوه، ونحو زروديه واللفت نرحوها في l'hachoir، لازم نرحوها ونعاودو نرموها. شوفوا هاني رحيتها ونعاود نرميها ونعاود نديرو يغلي، نعاود نخليها تغلي فوق النار. ما تنسوش طوماطيش تاع la boîte تاع ال boîte هذيك، نسيت ما قلتها لكمش في الاول. شفتوا بلي درت لها الفريك غير طلق لي شوية انا رميته التيشه ولا الفريك. المهم خلوها تغلي ونروح نفتت هذاك الدجاج ونزيد نرميه لها وهي راهي تغلي، مش تغلي درتها à petit feu، نقصت لها هنايا النار وخليتها الريحة تاعها هايلة. نروحو نوجدو العقدة تاعها. انا درت مغرف تاع المايزينا مع ربع كيله تاع الماء يكون دافي شوية الماء، نرميها ونخليها تغلي. ما تخافوش منها ما فيهاش فرينه، مش حديرنا دوك les grumeaux. الدرسه عندنا القزبر، سنينه تاع الثوم، الكروية، والفلفل الحرور هذاك، ودرت نص تاع جامبو تاع الدجاج، ونرمي هذيك الدرسه ونزيد نخليها تغلي. راح تجي واحد الريحة في الكوزينة تاعكم ما شاء الله. هذا ما كان درسه هي التالية اللي نديروها ونزيدو نخلوها تغلي. وهنا زدت رميت لها المعدنوس هكا من الفوق، ونعصروا لها عصره تاع القارص وهي وجدت معانا. راح تجيكم واحد البنه والله، يعني موافق ندير les soupes وموافق ندير الحريره وندير، بصح هذه الطريقة بزاف بنينه، ان شاء الله تجربوها. روحوا المعقوده، معقودة وهي سخونة كي تفور قباله هرسوها، هرسوها قباله ولا واحد كيفاش يقول. اكرازوها ولا. المهم نديروا المعدنوس، اثنين سنينه pardon تاع الثوم ولا زوج سنينات، ça dépend الكمية تاعكم تاع البطاطا. لازم وهي سخونة فلفل كحل، les épices عندنا فلفل كحل والملح bien sûr. وكي طابت بالمرقه بالريحه تاع الحريره جات فيه واحد الريحة هايلة. عندنا الكروية، كركم، درت شوية فلفل احمر يعني مش بزاف. هذا ما كان، هذو هما les épices. خلطوا مليح، ندت الملح، خلطوا مليح قلت لكم وهي سخونة. انا هنا كانت بردت لي شوية parce que كنت لاتية بالحريره. هنايا عندنا la chapelure، درت انا 3 مغارف، درت زوج ومن بعد زدت مغرف، ça dépend كمية هنايا. ومن بعد نجو نديرو الفرماج تاع مثلثات، درت 3. شوفوا كامل ça dépend الكمية. الفرماج لا درتو كمية صغيرة راح تنقصوا، لا درتو كمية كبيرة راح تزيدوا. كيما البيض عندنا بيضة وصفار، صافي حبه بيض وال jaune d'œuf. الا كانت كمية صغيرة مش حتحتاجوا كاع هكا، ولا كانت كمية كبيرة راح تدوبلو. هذا ما كان، صافي ça dépend la quantité، الكمية اللي ديروها نتوما. انا في هذه الكمية سحقيت حبه بيض وصفار، جاتني حساب. هي عينكم ميزانكم، الطياب كاع يعني عينكم ميزانكم. شتوها غلبتكم زيدوا la chapelure، تقدروا ديها فريجيدير تحكم روحها شوية. بصح انا ما درتها لا فريجيدير لا والو، خليتها برا. هنا عجنوها شوية بيدكم خير. شوفوا la texture تاعها، ما تجي جارية ما تجي حاكمه روحها، تجي طرية تلصق شوية في اليدين. بعد تخلوها تريح، هذاك هو. ومن بعد نجوزو نقلوها. اللي حاب يديرها في فريجيدير يديرها، انا خليتها برا parce que برودة دوكا باش ما تنحللكمش. شوفوا معايا هنا كان راح يأذن المغرب، كنا صايمين صافي ما قدرتش نصور لكم بزاف. تحكموا بالمغرف تجيبوا هكا، تكوروها، ديروها في الفارينه، درتها في بواطه صغيرة هكا، ترمدوها باش ما تنحللكمش، ما تبلاطوهاش بزاف. شوفوا كيما راهي مدورة، نبلاطيها شوية بصبعي، شوفوا شوية، وحطوها رمدوها في الفارينه وحطوها. ها شوفوا معايا، ها ما انحلت ما والو، هم صحاباتهم يتقلاو عادي normal. طيب لكم من تحت، تقلبوها وديروا لها كي طيب، ديروا لها ديك العصره تاع القارص، والله واحد البنه. واللي حاب يقدمها كطبق complet، ديروا المرقه بيضة، ديروا كيما المرقه تاع السفيريه اللي درتها لكم هذيك الخطرة، مرقه بيضة وحطوها هكا صاير داير عليها، راح تجيكم بزاف بنينه وتولي تبان كي شغل درتو طبق un plat. نجوزو دوكا هذيك خلاص كملنا معاها، ما تنساولهاش العصره تاع القارص. نروحوا لهذا التحلية السهلة ماهله. هذه تاع كي تكوني حاصله ولا عيانه وكنتي صايمه، نحبوا toujours ديك الحاجة حلوة، ولا غالب impossible. نجيبو هادو les biscuits تاعنا راهم يتباعوا. جبت هنايا درت الحليب وشوية نيسكافي، يعني ما عندهمش نيسكافي يديروا قهوة عادي normal. المهم parce que باش تنحوا النكهة تاع الحليب برك، surtout اللي ما يحبوش الحليب كيما انا، لازم نديروا النيسكافي ولا قهوة ولا واش حبيتو. نجيبو papier cuisson نفرشولو هكا ونبداو نستفو فيهم، ندخلوهم في الحليب هذا كون نيسكافي ورانا نستفو فيهم. هذه تحلية سهلة وشفتوها يعني présentable، تبان شغل حاجة كبيرة وهي ما فيها والو، يعني كل في 5 دقائق تحضروها، حتى البنات صغار يقدروا يديروها. ودوكا راهم بداو يدخلوا les fraises، راهم كاينين صافي، تقدروا ديروها وديروها ب les fraises، يعني حتى ولا ما كانش كاين les fraises تقدروا ديروها بالشوكولا، تقدروا ديروها بالكراميل كيما تحبوا نتوما، يعني normal. نكملوا هنايا نتوما شحال حبيتوا تكبروا فيه. اللي حاب يخدم القاعدة يزيد الصف الثالث يكمل من تحت، اللي حاب يدير واحدة une bûche هكا ولا بسكوي هذا يديرها كبيرة يزيد يكمل الصف من تحت. باش كي تغلقوها حديروا قاعدة، ديروا مثلث شباب، ديروا تاع اللي قراو رياضيات بكري يعرفوا المثلث كيفاش يخرج. زيد ديروا القاعدة وزيدوا الصف من تحت. انا حبيتها حاجة خفيفة يعني تاع بو مسلك كما نقولوا. هنايا جبت la chantilly، طلعوها بالماء ولا بالحليب كيما تحبوا. هنا نيطالو le biscuit تاعنا ونجيب les fraises قطعتهم نحطوهم هكا ونغلقوا عليه، ساهل ماهل. و surtout ال biscuit كي شمختو في الحليب والنسكافيه عطالو un goût شباب وما جاش حلو. كي ديروه في ال sirop يجي حلو، بصح كي درتو في الحليب والنسكافيه ما جاش حلو. ومع les fraises بنان هكا صافي يمدو بنه هايلة. هنايا شوفوا تحكموا الجهة من والجهة من وتغلقوا عليهم شوية باش راح يحكم لكم مليح. معليش جبت انايا toujours لازم نسلكو راسنا، يعني مش تقولي او خلاص شوف هنا بدا يطيح لي هكا، ما تبانيكاوش normal. جبت ال moule تاع الكيك وغلقت عليه هكا ودرتو في ال congélateur ربع ساعة حكم روحو مع البرودة هذوكا، ربع ساعة حكم روحو. شوفوني نحيتوها وحاكمها normal، وكي تقطعوه يجي شباب، كل واحد يدي هكا morceau تاعو. هنا درت له تزيين ب la chantilly، هنا كانت باردة باش تهبط لي، زينوه ب la chantilly ويبان كي شغل درتو حاجة كبيرة وهي غير حاجة صغيرة وسهلة. surtout كي نصومو مور الحشا ديك مور القهوة نحبو toujours حاجة حلوة، ديروه وكلوه بالصحة والهنا. قلت لكم الا حبيتوه كبير وحبيتو تشكلوا القاعدة باش يجيكم مثلث شباب، زيدوا الصف الثالث la rangée الثالثة. هذا ما كان. وشوفوا كي قسمتو، شوفوا كي سقمتو، شوفوا les fraises كيفاش يبانو هكا، ال blanc بال rouge جا بزاف شباب. وهذا ما كان. ان شاء الله المنيو تاع اليوم يكون عجبكم، وما تنساوش تجربوهم وتخلوا لي في les commentaires، surtout على الحريره راكو تندموا لو كان ما ديروهاش، مع راهي البرودة راهي غير تاع حاجة soupe وحريره وحاجه بنينه. وصحاب الغرب يدي يقدموا الحريره بالمعقوده، هما ما ياكلوهاش بالبوره كيما حنا، يديروها بالمعقوده. تحياتي ليهم والاطباقهم البنينه. الى كاش وحده معانا هنايا من الوهران ولا من الغرب تقول لي est-ce que صح و est-ce que الوصفة هكاك ولا لا. لا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.